السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يحلو الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. نهار جديد حبيباتي وأمل جديد. سمحوا لي على هذا التأخير، راني نتأخر عليكم، عندي ظروف، راكو عارفين الصيف والخرجات وراكو عارفين. إن شاء الله ربي يكون صيفكم فرح وسرور، وإن شاء الله سعادة، وإن شاء الله ازدهار. جبت لكم هاد الروبه الصيفية كما راكم تشوفوا. هاد الكتان راه بقى لنا من الروبه تاع اللاستيك الكبيرة اللي خدمناها مع بعض. شوفوا شحال شباب ما شاء الله عليه. بغينا نديرو روبه تاع بنوتات، روبه صيفية غير باللاستيك، حاجة simple، ما نخلوهاش. هاد الكتان دائما الكتان يبقى ما نخلوهش، حتى لو كانت قطعه صغيرة ما نخلوهاش، نستعملوها ونستفادوا بكل حاجه، ومنها نتعلموا ومنها نوالفوا المقص ومنها نوالفوا نخدموا. ونبدو حبيباتي على بركة الله. هذه القطعة هي دوك نقول لكم شحال الطول تاعها. العرض تاعها على عرض الكتان عندنا 38 سنتيمتر طولها. انا غادي الطول ما نقلعش منه، غادي نخليه، غادي نقلع غير من العرض. دروك تشوفوا معايا كيفاه ندير. غادي نتنيها دوك نقول لكم شحال تنيت. ها هي القطعة تاعي، سهلة بسيطة هذه التفصيله. اي وحده تبقى لها يبقوا لها قطع صغار تخدمهم روبات لبنوتاتها. هاد الروبه اللي راني نوري لكم فيها تلبس حتى عام، عام ونص. هنا راني تانيته. هنا عندنا متر و23 سنتيمتر دايرة كاملة باش تجي روبه عريضة وشابه. نجي هنايا ونقسم. تقوني المهنة تاع الخياطة مليحة بزاف بزاف، حرفه الخياطة. ان شاء الله كل وحده فيكم دير هذه الحرفة في يدها، وما تقولش ما نعرفش، وما تقولش ما نقدرش نتعلم، ولا ما عنديش الوقت. هي سهلة بزاف بزاف. ها هي هنا نديرو لاستيك. ها هي الروبه تاعنا. انا عطيتكم الطول هنا شعال، وعطيتكم العرض داير كامل شعال. هنايا لاستيك تاع الكانيطه اللي وريته لكم نكمشوها هنايا كاع نفس التفصيله تاع الروبه الاولى اللي خدمناها كبيرة، لاخاطش هذه بنتها غادي تلبس الام وبنتها من نفس الموديل. هنايا نديرو لاستيك، وهنايا نقطعو بروتيلات صغار نخدموهم مع بعض دروك. ثاني على طول نقلها زوج. البروتيلات تاوعي هنايا ندير لهم لاستيك، ما نديرهمش simple. ها هو تنيت الكتان، تنيتو على 4. عندنا 11 سنتيمتر، 11. هادو زوج بروتيلات. الكتان تاعي راه متني وعاود تنيتو على 4. قلت لكم الطول تاعه، معليش نعاودو الطول. الطول عندنا 19 سنتيمتر. راه عندنا زوج هنا تاع البروتيلات. ونزيدو نقطعوها هنايا. ها هما البروتيلات تاعي. هنا نكفف، هنا نكفو كيما هاك هكا، كفه رقيقه، ونزيدو في الجهة الثانية ثاني كفه واحدة اخرى هكا. وهنايا نتكو بلاستيك. ال bretelle تاعنا يجي متكك باللاستيك، يجي شباب. وها هو ال bretelle الثاني نفس الشيء نديرو، نكفو منا ونكفو منا ونديرو لاستيك. انا دوك ندير اللاستيك ونعاود نولي لكم. ان شاء الله تكون هذه التفصيله سهلة وبسيطة عليكم. ان شاء الله تبدو تخيطوا. انا عارفه الصيف والخرجات والبحر، معليش ديروا وقت، ولا معليش من هاك ولا بشوية بشوية. تبدو تخيطوا. يقول لك مشوار 1000 متر ميل يبدا من خطوه. ابداو من خطوة بسيطه، بداو من خيطوا مخده، خيطوا drap، خيطوا لحاف، خيطوا serre-tête، خيطوا des robes كيما هادي ساهله، ما فيها والو. تقدروا تشرو هذوك القطع تاع les chutes، هذوك les يبقوا في المحلات، تشروهم، ينبيعوا الخاص وتتعلموا فيهم، ديروا روبات لبنياتكم. منها تتعلموا، منها تخدموا من والو، من قطع صغيرة توصلوا للاحترافيه، توصلوا تولوا خياطات محترفين، توصلوا ديروا تصميمات وديروا باترونات وديروا محلات وديروا اتولي وديروا تبدوا تخدموا. ان شاء الله ربي يوفقكم، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم، ما كثرتش عليكم الهضره. وندخلوا في خياطة الروبه تاعنا. انا غادي ندير لاستيك ونعاود نولي لكم. هاي الروبه تاعنا بعد ما درت لها لاستيك. لاستيك هو تاع الكانيطه، هذا يتمشى في الكانيطه. قلت لكم ديروا كانيطه تاعها خاصة وترخفوا لها شوية داك ال vis، ما ديروش كانيطه اللي نخيطوا بها، نديروا كانيطه وحدها ليه خاصة تاع اللاستيك. وها هما الكمان تاعنا، درت لهم 1 2 3 4 5، ها هما كمينات صغار. وهاي ربطنا، كففتها هنا من فوق، درت عليها كاع كفه منو من ما كاش حردة الابد كيما الروبه الكبيرة اللي خدمناها مع بعض، تجي غير نيشان ويجو هنا لاستيك، يجو كيما هاك، هاك يجو بروتيلات تاعنا. ها هي الروبه تاعنا، شوفوا ما احلاها، شابه بزاف بزاف، صيفية. ندير لها نقفلها منو من وندير الكفة، وهنايا تلصقوهم ب les épingles باه يجوكم نيشان. تخلوا منا منو من دوك نقول لكم شحال تخلوا. مازال ما قفلتش الروبه تاعي، راهي محلولة. ها هي تخلوا حوالي 5 سنتيمتر وتلصقوا ال bretelle كيما هاك، تلصقوه للداخل، تشدوه بال épingle وتخيطوه بال épingle ولا بالبره والخيط باش يخرجوا لكم نيشان. ومن بعد تمشوا الماشينه باش تجيكم كلش نيشان، ما تقعدوش تخيطوا وتعاودوا. تخلوا هنا الحساب اللي قلت لكم عليه، وتشدوا لو كان غير بنفدات كبار ولا ديروا les épingles، بصح البره والخيط تساعدكم غاية غاية باش يخرجوا لكم نيشان. وها هي الروبه تاعنا. دروك انا نلصق البروتيلات تاوعي ونكففها من تحت ونوريها لكم واجدة. ها هي الروبه تاعنا واجدة، وها هما الكميمات لاستيك، شوفوا ما شاء الله. وهي جات عريضة من تحت صيفية، شوفوا العرض، وهي من تاني تجي دايرة من تحت، كتانها خفيف وبارد. ان شاء الله نكون شرحتها لكم بشوية بشوية، ان شاء الله تكونوا الشرح تاعي يجيكم ساهل ويجيكم بسيط وتفهموها وتخدموها، وتخلوا لي في التعليقات وتقولوا لي خدمنا وحده وخرجت لنا مليحة. ان شاء الله يلبسوها بنياتكم بالصحة والهنا. قلت لكم هاد الروبه تلبس عام حتى العام ونص الا كانت البنوته قليله. ها هي ما شاء الله. ان شاء الله الفيديو تاعي يصيبكم الف خير والف صحة والف سلامه. ما تنسوش تعليقات، كتبوا لي وخلوا لي، قولوا لي خدمنا وقولوا لي فهمنا ولا قولوا لي ما فهمناهاش ولا قولوا لي. ما تنسوش j'aime حبيباتي، كتروا، ربي يخليكم ويحفظكم ليا. ان شاء الله نهاركم مبروك، حافل بالخيرات والنشاطات. خليتكم في رعاية الله وحفظه.